السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا بكم في الجزء الأول من سلسلة تصحيح امتحان باساج 2019 لا فاريون 2 ديال تيست جو. Alors, نبداو على بركة الله les opérations courantes. Donc, la société anonyme Automor spécialisée dans la production de matériel et pièces de rechange pour véhicules. Alors, هنا ما لا داعي باش نكمل. انا عرفت لاكتيفيتي ديال هاد الشركه شنو كدير. هاد الشركه كدير البرودكسيون مهمه جدا، خصني نعرف هاد الجمله هادي. كاينين بعض الناس كيجيو ديريكتومون يبدا لوبيراسيون الاولى ويبدا خدام. الوغ ضروري خصك تعرف الشركه شنو كدير. اذا بداو على بركه الله. لوبيراسيون الاولى le 311 قال لك envoyer un chèque numéro 3223 au fournisseur Maurice à titre d'avance sur commande 10 000 dirhams. يعني شنو درنا هنا؟ صيفطنا للفورنيسور ديالنا واحد الشيك. هاد الشيك هذا اللي صيفطنا ليه باش نريزيرفيو واحد الكوموند، يعني صيفطنا ليه افونس، قلنا ليه نهار توجد الكوموند احنا شادين البار ديالنا. إذن لوبيراسيون غتكون على هاد الشكل. لو 311 صيفطنا افونس شيك، دونك 3411 fournisseur avance et acompte versé sur commande. Bien sûr chèque فلوس غتخرج من لا بنك، دونك 5141. شحال صيفطنا 10000 وهنا 10000. لي بيلي كنديرو الشيك النيميرو ديالو، دونك لي بيس جوستيفيكاتيف نتوما عارفين هادشي. لوبيراسيون الثانية كانت 6/12، دونك ندير 6/11 عفوا 6/11. شنو قالوا لينا؟ قال لك envoyer au client Macas la facture numéro A 616. Celle-ci comprend les éléments suivants: montant brut عندنا 55,000 درهم، remise 10%, escompte 2%, TVA 20%, transport déboursé 950 dirhams hors taxe, emballage consigné 50 caisses à 150 dirhams l'une, règlement 2 tiers par chèque bancaire numéro 7541 et le reste à crédit. دونك هاد لا فاكتور خصنا نصاوبوها. بيان سور هما غيكونوا طالبينها مني في السؤال. حنا الفاكتور غنوصلوا ليها نصاوبوها. فين ما وصلنا لشي فاكتور غنصاوبوها. وعلى السؤال بريزونتي لي ديكونت دي فاكتور، حنا فين ما وصلنا لشي فاكتور غنصاوبوها. بيان سور نتوما خصكم تكونوا صاوبتوها هي الاولى جاوبتوا عليها في السؤال الاول. دونك لا فاكتور ديالنا غتكون على هاد الشكل. دونك مونطون بروت 55,000 درهم، ريميز ديال 10%، يعني هادي فوا 10% غتعطينا 5500. دونك النت كوميرسيال هو المونطون بروت ناقص ريدكسيون كوميرسيال غتعطينا 49,500. عاود درنا ليه واحد ليسكونت ديال 2%، دونك ليسكونت ديال 2% غيعطينا 990 درهم. دونك النت فينونسي هو هذا موان ليسكونت. TVA 20%، دونك TVA 20%، دونك غنضربها في 20% غتعطينا 9702. TTC ديالي هو هذا بلوس هذا غتعطينا 58,212. هذا هو TTC ديالي. البور قالوا لي 950 درهم، اذا غندير 950 درهم اور تاكس.
التيفيا ما قالوش هي شحال. بيان سور خصني نكون عارف ان الترونسبور ديبور كتكون 14%. اذا غادي ندير هادي فوا 14%، غتعطينا 133 درهم. عندي 50 كاس، اذا غناخد 50 كاس فوا 150، 7500 درهم. اذا لي كاس عندي 7500 درهم. نيت ابي شنو هو تي تي سي بلوس البور بلوس تي بي ديال البور بلوس الكونسينياسيون، دونك هي 66795. دو تيير غنخلصوها باغ شيك بونكار، دونك لي دو تيير غنشد عليه نقسم على 3، دونك 66795 غنقسم على 3. ها الان تيير هذا الان تيير اللي غيتسالو ليا، و دو تيير غنضرب هادي في جوج من بعد ملي نحط في الجورنال ديالي. اذا نجيو نحطو في الجورنال لوبيراسيون ديالنا. دونك لوبيراسيون شنو واقع فيها؟ بيان سور انا بعت سلعه وعطيت شيك بونكار، دونك شيك بونكار غندير 5 11 11 شيك اون بورتفوي. خديتو هاد الشيك من عند السيد اللي بعت ليه. بيان سور ملي خديت الشيك انا غادي نعطيه، دونك عطيتو واحد ليسكونت اللي هو 63886، وغنبقى نسالو شي حاجه، دونك 3421 كليون. هاد السيد هذا اللي عطيتو ليسكونت وعطاني الشيك وبعت ليه وبقيت كنتسالو، رانا بعت ليه سلعه. دونك شنو بعت ليه؟ بعت ليه 7121 فون دو برودوي فيني. علاش غتقولي علاش ما درناش مارشانديز؟ كاين بعض الناس غيقول لك درنا مارشانديز. الا درتي مارشانديز راه غلط، لان حنا قلنا ان مهمه هاد الجمله هادي راه سبيسياليزي دون لا برودكسيون. دونك حنا شركه كنديرو البرودكسيون، بما اننا حنا شركه كنديرو البرودكسيون راه كنبيعو برودوي فيني، ما كنبيعوش المارشانديز. المارشانديز راه حنا غير ديرو فوندور كنشريو من عند هنا ونبيعو لهنا، اما حنا دابا كنديرو البرودكسيون، اذا كنبيعو دي برودوي. الوغ من وراها السيد غيخلص، حسبنا عليه واحد ترونسبور، دونك 61426. بيان سور TVA et emballage 4425. فوالا غادي نعمر دابا هادي. السيد قلنا غنتسالو الان تيير هو هذا 22256، 22256 عطاني دو تيير باغ شيك. اذا غنشد هادي غنضربها في جوج، 44530. وعطيتو انا واحد ليسكونت، غادي نجي نشوف ليسكونت شحال كان، 990 درهم. دونك ليسكونت هو 990 درهم. فونت بشحال بعت لي؟ بعت لي باخر نت كوميرسيال اللي هو هذا. اخر نت كوميرسيال غنجي نديرو هنايا. ترونسبور ب950 درهم. TVA بيان سور غادي ناخد TVA ديال هادي 9702، وغنزيد عليها ديال الترونسبور، دونك هي 9835. 9835. كليون شحال عطيتو ديال لومبالاج؟ 7500 درهم. دونك هادي هي لوبيراسيون ديالي، نتمنى تكون واضحه. دونك نمشيو لوبيراسيون اللي وراها. لوبيراسيون اللي وراها شنو قالوا لي؟ قال لك اسكونتي auprès de la banque la lettre de change numéro كذا. دونك اسكونتي
ديناها باش ناخدو كريدي ديسكونت. وبما اننا غناخدو كريدي ديسكونت كاينين شي حوايج خصني نخلصهم بيان سور. شنو قالوا لي؟ قالك لو بوردورو ديسكونت نيميرو كذا في اباريتر لي زيليمون سويفون. نومبر دو جور روتوني 90 يوم. فوالا دونك ما نجيوش نبقاو مضاربين لا غيتزاد نهار لا غيتنقص نهار لا قال لي الاستاذ غندير لا او ديرها الا كنتي غتزيد شي نهار راه كتكتب لك في ليكزارسيس. قلبوا لي زيكزارسيس ديالكم وشوفوا مزيان. دونك طو ديسكونت كذا فوالا. دونك هادشي كامل غادي ناخدو بعين الاعتبار وغنحطو. حنا كنعرفو هاد لوبيراسيون نهار كتكون عندنا اش من دات 8/11. دونك 8/11 نهار كتكون عندنا هاد لوبيراسيون هادي شنو كيكون فيها؟ كتكون فلوس غتدخل لا بنك. دونك 51 كنكون غنخلص انا واحد السيرفيس بونكير دونك 6147 ثم غنخلص واحد لي زانتيري دونك 6311 ومن بعد شنو غادي ندير؟ عندي تي في اللي هي 34552 وهادشي كامل باش ناخد واحد ليسكونت اللي هو 5520. ليسكونت كيكون بالثمن ديالو ديال ديك لا لتر اللي حطيت اللي هو 20000 درهم. دونك 20000 درهم. هاد 20000 درهم غادي نخلص منها نخلص على انا سيرفيس بونكار. شحال قالوا ليا؟ 60 درهم اور تاكس. دونك غنخلص على 60 درهم اور تاكس. لانتيغي كنعرفو القاعده كتقول لنا لانتيغي وغنشد لا فالور نومينال هي 20000 درهم ونضربها في لوطو. لوطو شحال قالوا ليا؟ لوطو 12%. غنضربها في لوطو دونك فوا 12% وغنضربها في عدد الايام ونقسم على 360. دونك عدد الايام شحال قالوا ليا؟ 90 يوم. دونك 90 مقسوم على 360 كتساوي 600 درهم. اذا ننتيري هما 600 درهم. دابا التي في عليهم بجوج. اذا غادي ناخد تي في هادي غنزيد على 60 درهم والتي في بيان سور هي 10% دونك فوا 10% غتعطينا 66 درهم. دونك هي 66 درهم. هادو هما الاقتطاعات اللي غيتقطعوا لي من لا بنك. دونك شحال غيدخل لا بنك؟ غيدخل هذا ناقص لا صوم ديال هادو بثلاثة. دونك لا بنك غيدخل لها 19274 درهم. دونك هادي هي لوبيراسيون ديالي. نمشي اللي وراها. قالك reçu du fournisseur Maurice la facture numéro كذا d'un net à payer de 30 000 dirhams. La facture comporte les éléments suivants: remise des pourcents, escompte 3%, TVA 20%, transport forfaitaire 1000 dirhams hors taxe, emballage consigné 40 caisses à 120 lunes ou avance sur commande ديال 10 000 dirhams. Règlement 2 tiers par chèque, numéro et le reste à crédit. دونك شنو وقع هنا؟ جاتنا واحد لا فاكتور. هاد لا فاكتور فيها نيت ا بي ما فيهاش مونطون بروت وكذا ما فيهاش ديتاي. فيها نيت ا بي ولكن قالوا لي شنو واقع فيها. بيان سور مطلوب مني انني نحددها. دونك ار 313 ها هي مطلوبه مني تي نحددها. غير هنا غادي نرجع بالعكس. اذا انتبهوا معايا هنا. اول حاجه جاتني انا 30000 درهم. 30000 درهم هادي هي لا فاكتور ديالي اللي خصني نخلص. نديرو هنا هادي هي لا فاكتور ديالي اللي خصني نخلص. 30000 درهم هادو نحيدهم من هنا. دونك هادشي اللي خصني نخلص 30000 درهم. دونك هاد 30000 درهم اللي خصني نخلصها هنا شنو واقع فيها؟ راه ديجا قالوا ليا راه هاد 30000 درهم باش توصلك راه فيها واحد لافونس ديال 10000 درهم.
يعني تقطعات من لا فاكتور الاصليه 10000 درهم باش وصلتني انا 30000 درهم. اذا نورمالمون شحال كان خصني نخلص كون ما تقطعاتش ديك 10000 درهم؟ كان خصني نخلص هادي اللي جات دابا في الفاكتور بلوس ديك 10000 درهم، دونك كان خصني نخلص 40000 درهم. دابا هادي هي لا فاكتور شنو فيها؟ لا فاكتور راه فيها 40000 درهم مع داك لافونس اللي كنت مسبقو انا ديال 10000 درهم، جات فيها غير 30000 درهم. فوالا دونك خلصني عطيني 30000 درهم، راه ديجا 10000 درهم تقطعات لافونس اللي كنت سبقت في لوبيراسيون الاولى اللي عقلتو عليها. فوالا دونك 40000 درهم اللي كان نورمالمون خصني نخلص بلا افونس. دونك هاد 40000 درهم شنو فيها؟ راه فيها كاس، شحال عندي؟ 40 كاس في 120 درهم الوحده، دونك فيها 4800 درهم غير ديال لي كاس. فيها البور قالوا لي 1000 درهم، دونك فيها البور 1000 درهم ديال البور وفورفيتير، يعني غنخلص عليه تي في 20%، دونك 1000 درهم فوا 20% هي 200 درهم. ها هي 200 درهم، دونك فيها 200 درهم ديال التي في. دابا عاد نشوف شحال تي تي سي ديال المارشونديز او ديال داكشي اللي غنشري من عند هاد السيد هذا. اش كتساوي؟ 40000 درهم وغنقص منا هادو كاملين، شحال غتعطيني؟ دونك 34000 درهم. يعني بلا ترونسبور بلا كاس كنت غنخلص 34000 درهم. بيان سور هاد 34000 درهم راها اور تاكس، او عفوا راها تي تي سي، اذا خصني نحولها انا اور تاكس. اذا غنجي هنا وغنشد هادي ونقسمها على 1.2. هادشي علاش غنقسمها. دونك هي 28,333.33. هذا هو الاور تاكس. مزيان، انا لقيت الاور تاكس. باقيين ليا شي حوايج انا عارفهم كاينين في الفاكتور ولكن خصني نجبدهم، لان ليسكونت خصو يديكلارا في الجورنال، والاخر نيت كوميرسيال خصو يديكلارا في الجورنال. دونك شوفوا معايا انا هو هنا عاطيني واحد ليسكونت ديال 3%. اذا انا عندي النيت فينونسي، عندي نيت فينونسي راه شديت هاد تي تي سي وقسمتو على 1.2، حيدت منو التي في عطاني 28,333.33. دونك هذا هو النيت فينونسي. اما النيت فينونسي انا راه عارف انه باش وصل عندي هاد المونطون راه دارت ليا واحد الريدكسيون ديال 3%. اذا خصني نعرف شنو هو المونطون اللي كان قبل ما دار ليا الريدكسيون ديال 3%. اذا هنا معادله في الرياضيات على هاد الشكل، عندي اكس ناقص 3% ديال داك اكس كتساوي شحال؟ كتساوي 28,333.33. واضحه المعادله؟ يعني واحد المونطون اكس ما عرفوش، نقص منه 3% ديالو عطاني هذا. غنجي نعمل دابا باكس، اكس فاكتور ديال 1 موان 3%. اش كيساوي؟ كيساوي بيان سور داك المونطون ديالي اللي هو 28,333.33. دابا اكس اش كيساوي؟ اكس راه كيساوي هاد المونطون مقسوم على هادشي اللي بين قوسين. دونك خصني نعرف داكشي اللي بين قوسين شحال. دونك 1 ناقص 3%، 3% هي 0.03. اش تعطينا؟ هي 0.97. اذا غادي نشد هاد المونطون هذا. دونك نت كوميرسيال دابا شنو هو هاد المونطون هذا مقسوم على 0.97. فوالا شحال غيعطينا؟ غيعطينا 29,209.62. دونك
كان عندي هاد المونطون نقصت منه 3% عطاني هاد المونطون. اذا غنجي نشوف دابا 3% ديالو شحال، كيساوي هذا فوا 3%، شحال غتعطينا؟ 876.29. دونك هذا هو المونطون ديالي. الا شديت هذا نقصو من هذا غيعطيني هاد المونطون. دابا بقى ليا النت كوميرسيال عرفتو، بقى ليا المونطون بغيت شحال كنحاسب ليا هو هاد السلعه هادي. المونطون بغيت واش كيساوي؟ كيساوي هاد النت كوميرسيال ديفيزي بار 0.9. دونك هذا هو المونطون ديال 32,455.14. تقول لي علاش قسمتي علاش قسمتي على 0.9؟ غنقول لك علاش قسمت على 0.9. دونك فاش كان عندي ريدكسيون ديال 3% قسمت على 0.97. دابا انا عندي ريدكسيون ديال 10%، يعني غادي نقص من الواحد، غنقص منها 0.1. دونك غنقص منها 0.1 هي 1 ناقص 0.1 غتعطينا 0.9. هادشي اللي درت هنا. نتمنى الفاكتور تكون واضحه. نحطوها دابا في الجورنال ديالنا. اش من نهار هذا؟ 10/11. دونك شوفوا معايا مزيان. هنايا قلنا الفورنيسور صيفط لينا هادشي، اذا حنا شرينا سلعه. اذا ملي غنشري سلعه غادي ندير 61/21. علاش عاوتاني 61/21 وماشي 61/11؟ غادي نقول لك لان حنا شركه كدير برودكسيون. ديك لا فراز الاولى، بما اننا شركه كدير برودكسيون يعني راه كنشريو ماتيير بروميير، ما كنشريوش مارشانديز. اذا 61/21 من وراها عندي غنخلص ترونسبور، دونك 61425. من وراها غادي نخلص تي في اللي هي 34552، ومن وراها عندي لومبالاج اللي هو 3413. هادشي غادي نخلصو اول حاجه باش عندي واحد لافونس كنت سبقتو في لوبيراسيون الاولى الا عقلتو عليها. هاد لافونس هذا دونك خصو يتصولدا، اذا هذا خصو يولي في الكريدي. من وراها الفورنيسور غيبقى يتسالني شي فلوس، ومن وراها عاوتاني عندي لسكونت خديتو اللي هو 7386، ومن وراها فلوس غتخرج من لا بنك دونك 5141. دابا نجيو نحسبو بشحال كنشري. انا دائما كنشري باخر نت كوميرسيال اللي هو هذا. نمشي نحطو هنا. ترونسبور شحال خلصت فيه؟ خلصت 1000 درهم. تي في شحال؟ دونك هنا اخر نت كوميرسيال خلصت عفوا ترونسبور هو 1000 درهم. تي في غادي نجي نحسب. تي في عندي فوالا هنا خصني نحسبها. غادي نشد هادي نقسمها على 6 ديفيزي سور 6. هاد تي في هي 5666. دونك 5666.67، وغنزيد على 200 درهم ديال البور. 5866.67 5866.67. والكونسينياسيون شحال؟ 4800. الفورنيسور كنت سبقت ليه 10000 درهم في لوبيراسيون الاولى. قالوا لي
فوالا قال لك الريغلومون دو تيير. دو تيير دونك غيبقى يتسالني الان تيير. اذا غادي نشد المونطون اللي خصني نخلصو ليه اللي هو 30,000 درهم اللي جاتني في لا فاكتور، غنقسم على 3. دونك هي 10,000 درهم، خصني غيبقى يتسالني 10,000 درهم. وغادي نعطيه دو تيير دونك هي 20,000 درهم. و ليسكونت اللي عطاني شحال هو هذا، غادي نحطو هنا. اي فوالا نتاكدو من لي صوم ديالنا واش صحاح. دونك التوتال ديال هذا، التوتال ديال هادو فوالا. دونك لي طوطو عندي مقادين، اذا كلشي عندي صحيح. دونك نمشيو لوبيراسيون اللي وراها. لوبيراسيون اللي وراها شنو كتقول؟ ديال لو 12 قالك envoyer le chèque numéro 7541 صيفطناه باش يتخلص. دونك شنو عندي في هاد لوبيراسيون؟ عندي 5 تريبل 1 2 وعندي 5 11 11. يعني شنو وقع؟ حيت داك الشيك اون بورتفوي باش نديرو ا لونكاسمون. اش من شيك؟ شيك ديال 75 41. هاد 75 41 فين هو؟ 75 41 راه هو هذا، هو اللي تعطاني في لوبيراسيون. ها هو باغ شيك بونكير نيميرو، هو اللي تعطاني في لوبيراسيون ديال 6 11. اذا غادي نجي 6 11. ها 6 11 فين هو الشيك اللي تعطاني؟ ها هو الشيك اللي تعطاني فيه مونطون ديال 44,530. اذا غنجي هنا غادي نحط 44,530 وهنا كذلك 44,530. اش من اوبيراسيون هادي؟ اثناش 11. دونك 12 11. لوبيراسيون اللي وراها شنو قالوا لنا فيها؟ لو 14 قال لك روتور دومبالاج او فورنيسور. دونك ردينا الفورنيسور موريس 25 كاس au prix de la consignation et le reste est gardé pour les besoins de l'entreprise. La facture d'avoir numéro كذا. فوالا دونك شنو وقع؟ فورنيسور موريس ردينا ليه لي زومبالاج. فين هو الفورنيسور موريس؟ هو هذا، وهذا كان واخدين 4800 درهم ديال لي كاس. اذا غادي نقلبو هادشي. دونك انا غادي يرد ليا السلعه، غيرد ليا عفوا فلوس. اذا غادي نقص ليا من لي ديت ديولي 44 11. بيان سور ملي غادي يرد ليا شي حاجه راه قالوا ليا ان واحد العدد غادي نحتفظ به ديال لي كاس، غنحتفظ به. يعني بالنسبه ليا انا راه خساره. غادي نجي البلان كونطابل ديالي ونقلب على هاد الكونت هذا اللي هو 61,317. دونك غادي نجي هنا 61,317. بيان سور تي في ا لانني وليت شاريهم. تي في اللي هي 34552. ثم هنا خاصني نسولدي هاد الكونت اللي هو 3413. الكونت اللي خاصني نسولدي بالثمن ديالو اللي هو 4800 درهم. فورنيسور او المالي الخساره ديالي شحال عندي؟ شنو قالوا لي رديت ليه 25 بالثمن ديال كونسينياسيون و لو ريست غادي نخليه عندي. دونك شحال كان عاطيني انا ديال لومبالاج في الاول؟ ها هو موريس. فين هو موريس؟ هو هذا
شحال كنت واخد من عنده ديال لومبالاج انايا؟ كنت واخد من عنده 40 كاس. 40 كاس اللي كنت واخدها من عنده. شحال رديت ليه 25. دونك شحال بقى عندي؟ دونك 40 ناقص 25 شحال بقى عندي؟ بقى عندي 15 كاس. دونك 15 كاس اللي بقات عندي. هاد 15 كاس اللي بقات عندي غنكارديها بيان سور. ملي غنكارديها بشحال كنت انا واخدها من عنده؟ راه واخدها من عنده 15 120 وحده. دونك 15 في 120. دونك انا خاسر 1800 درهم اللي خاسرها. هاد 1800 درهم اللي خاسرها خصني نخلص عليها تي في. دونك شحال كتساوي تي في؟ هي هادي فوا 20%، هي 360. اذا هاد الفورنيسور شحال غينقص ليا من اللي ديولي؟ غينقص ليا هاد الثمن هذا ناقص داكشي اللي مغنردش ليه ناقص تي في عليه، اللي هو غينقص ليا 2640 درهم. هادي اوبيراسيون كانت ديال 14/11. وبهذا نكونوا سالينا الجزء الاول ديالنا. نتمنى يكون واضح، وكيف العاده اللي ما فهمش شي حاجه او ما وضحش لي شي حاجه الرقم ديالي راه ديما ظاهر امامكم للتواصل. وكذا تخليوا لي كومونتير باش يكون النقاش مفتوح مع الكل. والى الجزء القادم ان شاء الله، استودعكم الله والسلام عليكم.